السلام عليكم البنات. اليوم غنشرح لكم واحد couple هكا زوين زوين بزاف من شركة LR Health and Beauty. هذا المنتوج هذا، شفتوا هذا البنات، هذا البخاخ هذا، هذا سبرايت هذا راه زوين بزاف البنات. زوين مثلا الا عندك مثلا حكيتي شي بلاصة من الناموس ولا شي حاجة وتحمرات لك ولا الله يحفظ تحرقتي، ترشيه، ولا على حساب القمل الا كان في الدراري راه زوين زوين بزاف البنات. المهم كيتستعمل الوجه، كترشيه على وجهك هكا لاستخدام يومي، ومن بعد كتبعي هذا الجيل هذا ديال الالوفيرا، هذا الجيل هذا اللي فيه 90% ديال الالوفيرا، زوين بزاف. انا كنستعمل هذا السبرايت هو الاول. هذا السبرايت راه عنده عده استعمالات حتى هذا الجيل هذا، وعاد كديري هذا الجيل حتى كينشف، عاد كديري هاد الكريم هذا ديال البروبوليس اللي زوين بزاف بزاف البنات، رائع جدا. كديريه كيحيد les taches، كيحيد مثلا كانت فيك اشنو كنسميوها الكلف، كيحيد شي les taches في الوجه، زوين زوين بزاف. المهم هاد ثلاثة الكريمات وهاد السبرايت هذا كتجمعيهم رائعين بزاف. هذا كيوحد اللون، هذا كيستعمل عده استعمالات رائعين، راهم ها مكونات طبيعيين، والاهم العنصر الاساسي هو الالوفيرا. كيجيو هكا، وهذا بالبروبوليس زوين بزاف البنات. كل وحده لابد يكون عندها هذا في الدار، زوين بزاف. هذا كيسميوه بخاخ الطوارئ، زوين بزاف البنات. هاد المجموعة ضروري تكون عند اي سيده في الدار. تلقى وليدات الصغار كل شيء الله يحفظ، اللي عنده شي احمرار او لا شي حاجة مثلا منفوخه ولا شي حريق ولا هكا، الوجه زوين بزاف. وهذا الجيل حتى هو رائع، وهذا الكريم. المهم هذه المجموعة كاملة كاينه في شركة LR. المهم الناس ديال اوروبا اللي كاينين في اوروبا، الرابط ديال هاد المنتوجات الكاملين ديال الالوفيرا، اي حاجة كتبحثوا عليها راه كاينه في الفوق، غتلقاو عندي تحت ال profil اللي بغات شي حاجة. والله ييسر، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.